كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوال. غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير ديال الكيك، عندنا 4 ديال البيضات، 2 ساشيات من خميره كيماويه، كاس ديال السكر سنيده بقياس كاس العنبه، كاس زيت، كاس حليب، قشور ديال الحامضه والعصير ديالها، قبيصه ديال الملحه، 2 فرماجات، وهنايا عندي 3 الكيسان ديال الدقيق مغربل على 2 دفعات. بالنسبه للدقيق يمكن ليا غنستعملو كامل، نقدر نستعمل غير 2 كيسان ونص على حساب نوعيه ديال الدقيق. غادي نبداو على بركه الله. هنايا في خلاط كهربائي وضعت 4 ديال البيضات و2 فرماجات وكاس ديال سكر سنيده. غادي نطلعهم شويه حتى يتضربوا مزيان، عاد غادي نضيف باقي المكونات. كما كتشوفوا هذا هو الخليط من بعد ما خلطناه في المولينيكس ولا الخلاط الكهربائي. درناه هنايا في هذا الاناء. غادي ناخذ 2 ساشيات ديال خماره حمراء، بطبيعه الحال خاصهم يكونوا مغربلين، صافي. غادي نبقى نضيفو هنايا رفعات، هانتوما كيف ما كتشوفوا الخليط كيجي على هذا الشكل. بالنسبه للدقيق راه هز ليا 3 ديال الكيسان، 3 الكيسان راه ما نقصت فيها والو نيشان جات. وهذا هو الخليط اللي خاصو يجي اولا القوام اللي خاصو يجي. هانتوما كيف ما كتشوفوا ما كيتقطعش. صافي غادي ناخذوا المول من بعد ما دهناه. الطريقه راه سهله معروفه. من بعد ما دهناه بالزبده ورشيناه بالطحين، غادي نخويو هذا الخليط من بعد ما غنهزو يدينا الفوق. هاد الطريقه ولا هاد العمليه راه معروفه باش كيجينا داك الكيك مهوي ما كيجيش مطقص. هذا هو الكيك ديالنا من بعد ما خرجته من الفران كيجي على هذا الشكل. هانتوما كيف ما كتشوفوا غادي نوضعوه على جنب. بالنسبه للزين اللي غادي يجي في الواجهه ديال الكيك، عندنا هنايا 2 من فلون كراميل، هذا ديسير فلون كراميل، وعندي هنا 10 ديال القطع من الشوكولاته البيض، شوكولاته البيض. غناخذ هنايا كاسرون غنوضع فيه هاد الديسير، غادي نسخنو فوق البوطه، عاد غادي نضيف ليه الشوكولات
بيض، وغادي نبقى نحرك فيه حتى كيذوب داك الشوكولاط بيض في وسط داك الكراميل. ما غاديش نوضع انايا الشوكولاط بيض فوق البوطه، غادي نكتفي غير بفلون كراميل نسخنو وغادي نزولو، عاد غادي نضيف القطع ديال الشوكولاط. هانتوما كتشوفوا من بعد ما ذاب ليا الشوكولاط بيض مع هاد الفلون كراميل، صافي غادي نطبقو فوق من الكيك وندوزو ان شاء الله للشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك اللي حضرناه مع بعض. كيجي على هذا الشكل، صراحه كيجي روعه روعه لا في الشكل وكذلك حتى في المذاق، مع نكهه ديال الحامض والمزيج ديال الكراميل، كيجي روعه روعه بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا في التعليقات ديالكم. بالنسبه للزين انا زينته بشوكولا كحله من الفوق على شكل سبايدر ورقائق اللوز. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم فيديو ديال هذا اليوم ما تنساوش توصلوا لاكبر عدد من اللايكات وتشاركوا